فاتح المايك. انا انا بطلوا يلعبوا. طلعت انا شكلي. هذا مش راح يرجع هسه راح يلعب مع هذول يعني. اصحابه صار من زمان مش لاعبين. استناها نفسها من وين تاني؟ وبيلعب معانا وهو مفلس اصلا. مش لعبه يعني شيء. اكثر راح يرجع. راح يجي استناه بعاهد الشباب. هاي جول جول جول. هل فكرة حبيبي. جول. ايوه عم بيكتبوا لبعض. واحد السنة الثانية طلع من تحت. اخش من تطلع تعازم. اسف انا هو قطعها كمان. ايه جاي اضرب. يلا جيب. لا لا لحالك. لا. انت على الاخر كثير على اليمين.